أول حاجة هنتكلم عن جريمة القتل العمد. طبعا القتل في القانون وفي الفقه هو إزهاق روح إنسان، لكن مش كل وفاة بتكون عمد أو خطأ، بيكون فاصل ما بينهم، فاصل مهم جدا هنعرفه وهنوضحه إن شاء الله. أول حاجة هنتكلم عليها وهي جريمة القتل العمد. جريمة القتل العمد وهو أن يقوم شخص بإزهاق روح إنسان ويقصد بذلك إزهاق روحه، وذلك عن طريق استخدام وسيلة معينة تؤدي إلى وفاة المجني عليه. وندي مثال لده وهو إن حد يضرب حد بسكينة في أماكن قاتلة، أو حد يضرب حد بطلق عياري في أماكن قاتلة. وكذلك الأمر تسميم شخص معين لإزهاق روحه، ففي الحالات دي بيكون الشخص قام بقتل المجني عليه وقاصدا قتله. وهنا جريمة القتل العمد بتتميز بأركان معينة بدونها لا تتوفر جريمة القتل العمد، وهي أول حاجة وهو الفعل المادي. إيه هو الفعل المادي؟ الفعل المادي ده وهو الفعل الحركي في الجريمة. أي الشخص المتهم ده بيقوم بعمل فعل لإزهاق روح الشخص المجني عليه، وهو إنه مثلا يضربه بسكينة أو يستخدم عيار ناري. تاني حاجة وهي القصد الجنائي. ايه هو القصد الجنائي هنا؟ القصد الجنائي وهو ان المتهم كان عايز يقتل الشخص ده، او على الاقل انه عارف ان الفعل ده ممكن يترتب عليه ازهاق روح المجني عليه، ففي الحالة دي ده يسمى القصد الجنائي. ولكن هنا هنلاحظ ان جريمة القتل العمد تتميز بميزة خاصة، وايه هي؟ وهي ان يجب ان تتوفر قصد جنائي خاص. يعني ايه قصد جنائي خاص؟ والقصد الجنائي الخاص اي يجب ان يتوافر لدى المتهم نية محددة. وايه هي إزهاق روح المجني عليه. ففي الحالة دي هنا تتوافر كافة أركان جريمة القتل العمد. طب ليه القانون رسم هذه الأركان؟ طبعا لأنها نتيجتها قاسية جدا، وهو حاجة من الاتنين، لا إما الإعدام لا إما السجن المؤبد. فعلشان كده أخصها القانون بخصائص قوية جدا علشان النتيجة الكبيرة دي. وطبعا ده اللي محكمة النقض قالته في إن جريمة القتل العمد تتميز دون غيرها من جرائم الواقعة على النفس في عنصر خاص وهو نية إزهاق الروح، وهذا العنصر يختلف عن القصد الجنائي العام. يبقى في جريمة القتل العمد لازم يتوافر هذا الركن.